الحمد لله المحمود بنعمته المعبود بقدرته المطاع بسلطانه المرغوب من عذابه وسخطه النافذ أمره بسمائه وأرضه الذي خلق الخلق بقدرته وميزهم بأحكامه وعزهم بدينه وأكرمهم بنبيه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله تبارك اسمه مفترضا أوشج به الأركام وألزم الأنام. فقال عيسى من قائل: وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وسرا. الله القدر ولكل قدر أجل ولكل أجل كتاب يمحو الله ما يشاء ويثبت عنده.